صباح الخير أيها الأصدقاء. اليوم لدينا جدول يعالج عمر الشخص إذا كان أكبر من 17 سنة. لاحظ لدينا في هذا الجدول 4 أسماء: تاريخ ميلاد الأول والثاني والثالث والرابع. وهنا هذا الجدول العمود الثالث من الجدول يراقب ويقول لنا عن طريق الدالة أن هذا الشخص عمره أقل من 17 سنة. فإذا يوجد دالة في جميع هذه الخلايا، لكن الخلية الوحيدة التي كان أن عمر هذا الشخص أقل من 17 سنة. كيف تم معرفة هذه العلاقة؟ عن طريق الدالة if التي تقول B7 التي تعالج زائد D3 أصغر من C1. D3 هي هنا أصغر من C1. فإذا في هذه الحالة يجب أن نعرف D3 ما هي. هي عبارة عن علاقة ضرب 17 ضل 365 يوم، فإذا نحصل على 6205 يوم. عندما نقارنها D3 هل تساوي أصغر من C1، نقارنه مع تاريخ اليوم الذي هو في المثال 7/3/2020، يعطي النتيجة ونضيفها إلى الB7. في هذه الحالة إذا توافقت تعطي فراغ، وإذا لم تتوافق إنها هنا يجب أن تكون بالB5 أو هذا السهم تابع للخلية التي أخذنا منها العلاقة. إذا توافقت تعطى الخلية فراغ، وإذا لم تتوافق فإذا يظهر هذا النص الذي هو العمر أقل من 17. فإذا في هذه الحالة المحتويات الموجودة في البي، إذا لاحظنا هنا يجب أن تكون B5 لأننا نتحدث عن هذه الخلية لأن لم يتحقق فيها الشرط، ونزيدها مع الفاصل أو الفرق بين D3 والC1. D3 والC1 نزيدها مع ما تبقى من تاريخ ميلادي. هذه الخطوة الأولى. أما العمود الرابع الموجود هو الذي يعطينا true أو false. true عندما يتحقق الشرط. نلاحظ هنا يوجد علاقة أخرى التي تقول الB4 التي هي هنا، هذه هي الB4 إذا زادت عن الD3 زادناها مع بعض، جمعناها مع بعض. إذا كانت أكبر من C1 الذي هو تاريخ اليوم يتم إظهار true بلون أحمر. فإذا لم يكتفي المصمم الجدول بأنه يعطينا الإف هنا فقط، استفاد من التنسيق الشرطي اللي يعطينا الترو والفولس هنا ويتلون بلون أحمر. لنلاحظ الملف التنفيذي. هذا هو الملف التنفيذي. نلاحظ هنا نحن استخدمنا الF5، وهذا المثال هذا السهم يجب أن يتم وضعه في 7 لأنه يعالج الB7. أما مثالنا فهو يعالج الB5 الآن نحن نقف عليه. أما التنسيق الشرطي نلاحظ عندما نحدده ونطلب التنسيق الشرطي إنه يقول التحرير أنه ما سجل بالB4 وما بعد إذا جمع مع D3 بشكل ثابت، المجموع إذا كان أكبر من تاريخ اليوم فإذا سوف يكون true وسوف يتحقق الشرط ويتلون بلون أحمر، وغير ذلك فإذا إننا أخذنا العمر الشخص الذي هو أكبر من 17. شكرا لمتابعتكم. جدول مفيد جدا ويعالج عدة نواحي.
يطلب منكم التركيز لكي تنفذوه على ملفاتكم. أذكر في النهاية بميزة الترجمة الموجودة في اليوتيوب. من الإعدادات الفيديو يمكن اختيار اللغة التي تناسبكم. إلى اللقاء غدا إن شاء الله.